مرحبا بكم في هذا الدرس الجديد. في هذا الدرس ان شاء الله غادي نشوفوا كالكول تريغونوميتريك. دونك في هذا الكالكول تريغونوميتريك شنو عندنا دونك فاش نسمعوا كالكول تريغونوميتريك كنتفكروا واحد الحاجه، تنتفكروا الكوسينوس والسينوس والطونجونت. تري بيان. اذا هذا الكالكول تريغونوميتريك، كلمه تريغونوميتريك جايه من تريونغل، لان اول مره شفنا الكوس والسينوس والطونجونت شفناهم في ان تريونغل. داكشي علاش تنسميو هاد الكوس والسينوس والطونجونت كنسميوهم دي رابور ولا دي فونكسيون. مثلا في الدرس ديال لي فونكسيون نسميوهم دي فونكسيون تريغونوميتريك. تري بيان. الوغ في هاد لابارتي الاولى من الكور ديال الكالكول تريغونوميتريك، اول حاجه نشوفوا بعدا لونغل. كنا كنعرفوا لونغل الا خدينا واحد لونغل سيتي اونتر ولا entre deux demi-droites. اذا هاد لونغل هادي مثلا الفا، كنا كنعرفوا واحد لينيتي ديال لونغل باش كنحسبوا لي زونغل، باش كنقيسوهم. وحدات القياس ديال لي زونغل كانت هي الدوغري. بحال باغ اكزومبل هذه هي مثلا نقولوا 40 دوغري، يعني هاد لونغل هادي نقولوا 40 دوغري. هنا شنو الحاجه اللي عندنا في الدرس؟ اول حاجه عندنا هي هاد الراديان. شنو كنقصدوا بالراديان وشنو كنقصدوا بواحد الوحدات جدادين اللي عندنا، وحدات جدادين ديال القياس. عندنا هاد الاتفاق هذا، عندنا ثلاثه بعدا ديال لي زينيتي. دابا نعرفوا كاين دوغري وكاين راديان وكاين الكراد. اذا كاين ثلاثه ديال لي زينيتي اللي خاصنا نعرفوا، كاين الدوغري والراديان والكراد. اللي غادي نبقاو نخدموا بها حنا بزاف، هي الراديان. غراد ماشي مشكل، ما غاديش نحتاجوها بزاف. دونك غراد ماشي مشكل. بالنسبه للدوغري كنعرفوها وهي اللي كنحتاجوها كنستعمل المنقاله باش نحسبوا القياس ديال الزاويه شحال. مزيان. اذا هاد الوحده هذه ديال الراديان شنو هي الوحده الراديان؟ اول حاجه اللي خصنا نعرفو، الا خدينا باغ اكزومبل هاد لونغل هاد لونغل من هنا حتى لهنا، هاد لونغل هادي كنا كنقولوا اونغل بلا، زاويه مستقيميه. القياس ديالها تقريبا اولا باردون القياس ديالها اكزاكت هو 180 درجه. هاد القياس هذا بالدرجه ديال هاد لونغل هادي غادي نسميوه، غادي نوضعوه هو بي ولكن بالراديان. نديرو بحال هكا كنرمزو لها ار ا دي بالراديان، اللي هي ايضا تتساوي 200 ولكن غراد. ولكن حنا هاد غراد ما غاديش قلنا نخدموا بها بزاف، يسوفي نعرفوها معلومه وحده وصافي وغنفوتوها. اذا اللي غنبقاو نخدموا حنا هو هاد الراديان والدوغري، ولكن اللي بزاف هو الراديان. دابا نشوفوا كيفاش نديروا التحويل ديال هاد الوحدات. مثلا هذا ليكزيرسيس 1. alors ليكزيرسيس 1 باغ اكزومبل ترانسفورمي هاد لي فالور هادو، ترانسفورمي. هذه لا كيسيون الاولى، ترانسفورمي en radiens les mesures suivantes. هاد les mesures هادو غنحولوهم للراديان. transformer en radiens les mesures suivantes. par exemple ناخدو 45 درجة، ناخدو 90 درجة، ناخدو par exemple 135 درجة، ناخدو 720 درجة، ainsi de suite. très bien. هذه لا كيسيون الاولى. اذا دونك لا ريبونس شنو غتكون؟ لا ريبونس هنا كيفاش غادي نديرو نترانسفيرميو، سوا نستعملو كيف ما كنديرو في الفيزيك، في الفيزياء، باش كنبغيو نجاوبو على شي حاجه التحويل بحال هكا. هادشي كنحتاجوه حتى في الفيزيك. التحويل كيكون عندنا مثلا من وحده لوحده. نقدروا نديرو بحال هنا اون هادي الميثود الاولى. نقدر نجاوب دو ميثود. هادي الميثود الاولى. اذا اون مثلا كنطلق من هاد المعلومه هادي، اون هاد 45 درجه هادي كنوضعوها كوريسبون، كنقولوا كتوافق لينا كوريسبون واحد اكس بالراديان. 45 درجه كتوافق لينا واحد اكس بالراديان. و 180 درجه شحال كتوافق لينا؟ يعني هذه خصنا نبقاو عاقلين عليها. كتوافق بي راديان، كتوافق بي. شنو كندير هنا؟ كندير العلاقه الثلاثيه. دونك العلاقه الثلاثيه اللي معروفه، دونك شنو غادي نقول اكس تتوافق اولا باردون تتساوي، كنديرو هادي في هادي ونقسمو على المقابل ديال اكس. هادي هي العلاقه المعروفه. هكا كنديرو في التحويل ديال التحويلات ديال الوحدات. اذا 45 في بي وغنقسم على 180.
هنا إلا اختزلت غتبقى لي بي على 4. دونك غتكون هاد 45 درجة بالدوغري تتساوي، ممكن نوضع هكا كاع، تتساوي 5 أولا تتساوي بي سور 4. يعني ديك 45 درجة هي بي سور 4. ممكن نفهموها بطريقة تانية. هاد الزاوية هادي كلها هي 180. إذا خديت فقط النص ديالها، يعني الزاوية قائمة، خديت فقط هاد الزاوية هادي غتكون هي 90 درجة. إلا زدت قسمت هادي غتكون 45 درجة. إذا زدت قسمت الزاوية على جوج تكون 45 درجة. هادي شحال كانت بالراديان؟ هي بي. دابا ملي ولات 90 زدت قسمتها على جوج، يعني هي بي على جوج. هنا زدت قسمتها على جوج، إذا هي تكون بي على 4. بي على جوج زدتي قسمتيها على جوج هي بي على 4. هادي زعما باش نفهموها، يعني 45 درجة هي بي على 4. ممكن تفهمها بشكل آخر أولا دير هاد الطريقة هادي. الميثود الثانية، لا دوزيام ميثود، اولا واخا نزيدو بعدا هاد ليكزومبل الثاني وعاد نخدمو لا دوزيام ميثود. مانتنون بي سيغ اولا 90 درجة. شنو هي 90 درجة بالراديان؟ نفس الطريقة اون الوغ 90 درجة كوريسبون كتوافق لينا اكس، و 180 درجة كتوافق لينا بي. هادي معروفة خصك تبقى عاقل ليها، 180 درجة تتوافق لينا بي. دونك شنو غنقولو؟ اذا هاد اكس شنو غادي تكون؟ غادي تكون هي 90 غادي نضربوها في بي فوا بي ملتيبليي بار بي مقسوم على 180 درجة مقسوم على المقابل ديال اكس. هنا غتختزل 90 مع 90 غتبقى جوج في المقام. إذا بي سيغ دونك هاد 45 هاد 90 درجة فعلا كتوافق، أولا نقولو كتساوي بي على جوج بالراديان. حتى هنا ممكن نزيدو نقولو بي على جوج بالراديان. ار تي تخي بيان مزيان. نفس الطريقة ممكن نجاوبو على 135. ممكن ديرو بوز لا فيديو وتجاوبو وتشوفو لا ريبونس ديالكم واش صحيحة. إذا هنا نكملو الجواب ديالنا. هنا 135 غنديرو باردون 108. هنا كنقلبو على 135 شحال؟ غنديرو 135 درجة كوريسبون إكس، غنديرو 180 كوريسبون. هنا نبدل فقط الأرقام، 135 فوا بي مقسوم على 180 ونختازلو هنا 135. إلا اختزلنا هنا كنضرب بخمسة مع خمسة غتبقى هنا 27 على 36. وكنظن مازال اختزال 3. هادي بي غتبقى. المهم نتوما ممكن تستعملو كالكولياتريس، هنا مكانش عندكم غتستعملو التبسيط العادي. إذا غتبقى كنظن 9 على 12 بي. إذا شحال تتساوي؟ هي 9 على 12 بي، يعني 135 درجة. 135 درجة غتكون عندنا هي 9 على 12 بي. 9 على 12 بي. مزيان. إذا انتهينا الآن من هاد لا ميثود الأولى. نشوفو لا ميثود الثانية كيفاش كنديرو نفس الشيء. لا دوزيام ميثود. دونك لا دوزيام ميثود ممكن نديروها ديريكتومون. دوزيام ميثود ممكن نديروها ديريكتومون. شنو غنقول اون شنو غادي نقول اون مثلا بغيت 45 درجة. كتب 45 درجة تساوي، عندي الحق نشد هادي ونضربها حيت بغيتها بالراديان، بغيت نحول 45 للراديان، بغيت نحولها لبي، غنضرب في بي ونقسم على 180 ونحسب عادي بحال دير ديك العلاقة الثلاثية درتها ديريكت. 45 مقسوم على 180 يعطيك هي بي على 4. مزيان. بحال مثلا المثال الثاني، هذا المثال الأول. المثال الثاني 90 درجة. 90 درجة بغيت نحولها للراديان، غنضرب في بي ونقسم على 180. نضرب في بي حيت باغي نحولها للراديان، نضرب في بي ونقسم على 180. هنا غتمشي 90 مع 90، الدرجة غتمشي الدوغري مع الدوغري، غتبقى بي سيغ دو. دونك 90 درجة هي بي سيغ دو. بحال مثلا المثال الثالث 135 درجة. شحال تساوي؟ غنديرو 135 درجة ونضربو في بي ونقسمو على 180. وهادي إلا اختزلتي غادي تبقى 9 بي على 12 كيف ما لقينا المرة اللي فاتت بالراديان. هادو كلهم بالراديان. بحال مثلا 720 درجة نحولوها للدوغري، بالدوغري نحولوها للراديان. إذا هي 720 غنضرب في بي ونقسم على 180. إذا دائما سهلة. نتفكر غير بحال هكا، بغيت نحولها للراديان نضرب في بي ونقسم على 180 درجة. وهنا اختزل درجة مع درجة، اختزل 10 مع 10، اختزل 18. جو بونس 18 غتختزل مع 18. 180 راه فيها 6.
إذا غطينا 6 بي. 6 بي كنظن هي 180. هي 6 في 18. 4 لا باغون 3. اتونسيون هنا. لا ماشي 6. 4. 4 في 1 هي 40. و4 في 8 هي 32. 32 هي 72. مزيان. إذا هي 4 بي. دونك 4 بي هي 4 بي بالراديان هي 720 درجة. تري بيان. مانتنون غادي نشوفو واحد الحاجة حتى هي بالزربة. نزيدو هاد لا دوزيام كيسيون. ترانسفورمي اون دوغري لي ميزور سويفون. دابا نحولو للدوغري بحال العكس اون دوغري. إذا نفس الشيء غناخدو مثلا هما بالدرجة هما بالراديان نحولوهم بالدوغري. مثلا بي سور 3 بي par exemple P 3P sur 4 5P ça se fait donc أعتقد هادشي كافي أولا P على 6 مثلا نزيدو P على 6 نفس الشيء. إذا هنا بالنسبة للأولى قلنا نديرو نفس الخدمة اللي كنا كنديرو P sur 3 correspond X باغي نحولوها للدوغري و P نجيو لتحت منها نديرو نفس الطريقة. هنا P هنا تا هنا P sur 3 هنا P. إلا كانت هادي بالراديان تالي خصها تكون بالراديان. كوريسبون 180 درجة بحال قبيلة كيما كنا كنديرو تماما. دونك حنا بغينا إكس. شنو غادي نديرو إكس؟ إكس غتكون هي بي سور 3 هادي في هادي مقسومة على المقابل ديال إكس. ديما كنقسمو على المقابل ديال إكس. كنضربو هادو اللي متقابلين هنا في الأطراف. كنضربو هادو بحال جذع طرفين جذع وسطين. إذا إكس تتساوي 180 درجة مضروبة في هادي بي سور 3 مقسومة على بي. إذا كاين واحد الاختزال بي مع بي. هنا 180 قسمتيها على 3 غتبقى 60. دونك هاد بي سور 3 راه هي 60 درجة. مزيان هي 60 درجة. مانتنون لو دوزيام اكزومبل 3 بي سور 4 نفس الشيء اون نفس الخدمة. إذا 3 بي سور 4 كوريسبون إكس. بي كوريسبون 180 درجة. بي كوريسبون 180 درجة. دونك إكس شحال غتكون؟ نقدر ناخد هنا خدمت بإكس نخدم بإكغيغ ماشي مشكل هذا مجهول. أولا ندير ألفا ولا بيتا اللي بغيت ندير. إذا إكس كيساوي 3 بي سور 4 ملتيبليي باغ 180 نضرب في 180 ونقسم على بي. نختزلو بي مع بي. 180 مقسومة على 4 غادي تعطيني هي 45 في 3 135 دوغري. دونك شنو غتكون هاد 3 بي سور 4 3 بي سور 4 غادي تكون هي 135 دوغري. Alors merci de votre attention. نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.